السلام عليكم، كي داير الاخوان ديالي؟ لاباس عليكم؟ مزيان؟ كي داير حالكم؟ كلشي بخير؟ بغيناكم تكونوا على خير وبخير، وكنشكركم بزاف على داك التفاعل الزوين وعلى ديك les commentaire ات الزوينين. تبارك الله، اللهم بارك. كنقراه commentaire ب commentaire وكنجاوب على commentaire ب commentaire. كنشكركم بزاف من القلب، شكر خالص من القلب. وما تنساوناش ب les j'aime، وما تنساوناش بشي تعليق زويون. واللي كيشاهدنا اول مرة ومهتم بهذا المحتوى ديال عالم السيارات يدير لنا اشتراك ويفعل الجرس ويدير لنا شي j'aime باش يبقى يوصلوا دائما الجديد. فيما نحطوا شي فيديو جديد على محتوى السيارات يوصلوا باذن الله. اللهم بارك. واليوم جينا نهضروا لكم على واحد الموضوع اللي بغى يشري شي سياره، ال budget ديالو هي 10 المليون، يعني عنده 10 المليون، وشنو هما الانواع السيارات اللي يقدر يشريها بهاد 10 المليون؟ واول سيارة غنبداو بها هي الهيونداي اكسنت، موديل 2015 2016 على حسب العمارة ديالها. واللهم بارك، هذيك السيارة عائلية و confort تبارك الله. العمارة اللي كتكون جايبه فيها جايبه الجاج على 4، فيها l'assisté، فيها centralisé، فيها la clim تبارك الله، وثابتة واقتصاديه، وفيها الموتور ديال كوريا، موتور ديال كوريا ديال 1.6 تبارك الله. هذا اقتصادي normal normal، هي ماشي اقتصادية بحال داسيا هي، ولكن ثابتة في الطريق تبارك الله، ثابتة في الطريق، وسيارة اللي تعجبك في الركبة ديالها ولا في الفخامة ديالها ولا في المشية ديالها، كلشي فيها تبارك الله مزيان. وفيها الموتور اللي كيركب في الهيونداي، في تيكسون، في i30، والاقتصادي من ناحية الاقتصادية تبارك الله. السيارة زويونه. انا بالنسبة لي انا كنصحكم، انسان لا لقيتي شي سيارة شي موديل 2015 2016، شي وحيده نقيقيه وداك الشيء، راه عائلية، واخا تكون هي نص عمارة عائلية تبارك الله، راه ديال العائلة هذيك، راه عائليه. والسيارة الثانية هي اللي كنصح بها هي السانديرو ستيبوي، داسيا سانديرو ستيبوي، حتى هي اللهم بارك، السيارة زوينه. الموديل ديالها يكون ما بين 2016 2017، او شي سيارة تلقاها نقيقيه وتكون في kilométrage ما ضرباش بزاف، ضربها شي 120 maximum، 120,000، 130,000. تبارك الله سيارة اقتصاديه. وتبارك الله هذه راه السيارة سانديرو ستيبوي، هذه هي ال coupé، هذه ال coupé، وال coupé سبحان الله تيكون ديما ديما مطلوب، ديما مطلوب. وهي اصلا هي اقتصادية في الانواع ديال داسيا لوغان، في دوستر، في لوجي، في جميع الاشكال ديال داسيا. هذه هي السيارة اللي اقتصادية فيهم بزاف، هي هاد السانديرو هذه تبارك الله. هي ال consommation ديالها ما بين 3.5 3.7، وكتجي في العمارة كتكون جايبه في العمارة ديالها جايبه الجاج على 4، la clim، l'airbag، deux airbags، régulateur، limiteur. هي كاينه اللي ما تلقاوش فيها l'écran tactile، يعني بالنسبة لهذا الثمن هذا هو يعني النقا، راه كاينه اللي تلقاوها ما تلقاوش فيها l'écran tactile، تجيو تلقاو فيها عمارة عاديه. ولكن تبارك الله ما تحشمكمش، طريق ثابته، اقتصاديه، الموتور ديالها زوين، ديال الموتور ديالها 1.5. يعني بالنسبة للانسان اللي عائلية غادي العائله، يعني كتمشي ثابتة في الطريق، ما تخليكش في ال en panne ات ولا ما تخليكش نهائيا في ال en panne ات. المهم السيارة تبارك الله، انا بعدا انا بالنسبة ليا كتعجبني السانديرو ستيبوي، الله يعمر لها الدار تبارك الله. زعما سييتها وجربتها تبارك الله، اقتصاديه، الموتور ديالها زوين، ثابته، coupé، style، بزاف ديال الحوايج اللي تبارك الله اللي فيها بزاف مميزات بزاف بزاف. الانسان اللي هو مجربها هو اللي يعرف القيمة ديال هاد السيارة هذه بالنسبة ليه. وفيها السادة الخيل، الضريبة ديالها 700 درهم، يعني بزاف ديال الحوايج كنقول لكم، يعني فيها les options بزاف. بالنسبة لداسيا نيت، داسيا نيت كاينه بالنسبة اللي باغي شي حاجة كبيرة و confort يعني وباغيها عائلية وكبيره، كاينه داسيا لوغان، داسيا لوغان 2017، نص عماره، حتى هي راه مزيانه، حتى هي راه اقتصاديه، وحتى هي راه مزيانه بالنسبة للعائليه، راه مزيانه، يعني 2017 راه مزيانه. والسيارة الثالثة هي الميغان 3، ميغان 3 تبارك الله شبابيه، style، les jeunes كيبغيوها. المهم غتلقاوها هذه غتلقاوها في موديل 2012 2013. المهم الا لقيتي شي وحده نقية راه مزيانه، يعني راه sportive، كيبغيوها الشباب بزاف. تجيب العماره ديالها كتجيب الجاج، حتى هي الجاج ب4، joint ات الومنيوم، place l'airbag، régulateur، limiteur. يعني وشي لقيتي شي وحيده نقيقيه في هذا الموديل 2012 2013. ياخذها. وتقدر الا قلبتي مزيان وقلبتي مزيان تقدر تلقى فيها حتى 2015. تبارك الله صباره، الهيكل ديالها مزيان صحيح، ثابتة في الطريق. بزاف ديال الحوايج اللي فيها حتى هي كتخليك تبغي الميغان 3. الميغان 3 sportive حتى هي، الشباب كيعشقوها بزاف كاع، كتعجبهم بزاف كاع. يعني الا لقيتي شي وحده نقيقيه في هاد الموديلات هذوما 2012 2013 على حسب العماره، ما يمكنش انا كنت 2013 2012 2013 حيت كاين على حسب العماره. يعني تقدر تلقاها نص عمارة، تقدر تلقاها فيها شي حويجات زايدين، ولكن تبارك الله سيارة زويونه ومستيليه و sportive والهيكل ديالها صحيح وثابتة في الطريق. وهاد السيارة هذه راها كتمونطا على برا، كتجي montée على برا من فرنسا، يعني ما كانتش كتمونطا هنا في المغرب. المهم عاد كانت حاليا ولات كتمونطا، ولكن من قبل ما كانتش كتمونطا، كانت كتجي montée ديال كتجي من فرنسا. المهم تبارك الله السيارة انا كنصح بها، الا لقيتي شي ميغان 3 موديل 2012 2013 حتى 2015 تقدر تلقاها. الا لقيتي شي وحده نقية تقدر تلقاها حتى 2015. عيط تقداها راه زوينة تبارك الله وثابتة، واللهم يسر. السيارة الرابعة هي 208، سيارة تبارك الله sportive، سيارة زويونه. المهم ال budget ديال 10 المليون تقدر تاخذ بها 2017 2018، واخا ما تكونش جايبه العمارة كاملة، تكون نص عمارة تكون لي، ولكن ماشي اشكالية. المهم راه هي سيارة اللهم بارك 2017 2018، ويكون ال kilométrage ديالها ما ضاربش بزاف. المهم يكون ال kilométrage ديالها ما بين 100,000 ل 150,000. المهم هذا هو ال kilométrage اللي تلقى فيها. لو لقيتيها ب 10 راه مزيانه. راه السيارة تبارك الله اللهم بارك فيها الموتور ال 1.6 هذا ال HD، تبارك الله موتور زويون ما يخليكش en panne واقتصادي، وفيها 6 ديال الخيل، الضريبة ديالها 700 درهم. سيارة زويونه اللهم بارك، زعما السيارة ما تحشمكش، وتبارك الله مستيليه وعصريه، تيكون فيها l'airbag، la clim، 2 على 4. يعني المهم عمارة نصاصيه، عمارة مستيليه نصاصيه، ولكن ماشي اشكاليه. المهم السيارة زويونه اللي تعجبك. المهم هذا هو ال budget ديال 10 تجيبك 2017 2018. هذا ال style هذا هو ال coupé، هذا ال coupé في هاد 208، هذا راه ال coupé. وراكم كتعرفوا كما قلنا لكم ال coupé تيكون زايد ومستيلي، تيكون sportif وزويون، تيكون ال coupé. هذه راه ال coupé 208، راه ال coupé. وال pièces ديالها بالنسبة لهاد السياره، ال pièces ديالها موجود ومطلوبه في البيع. ملي تبغي تبيعها راه ما توقفلكش في يدك، يعني تبيعها sur place. ملي تبغي تعول عليها تبيعها، مطلوبه في السوق بزاف، مطلوبه لواحد الدرجة مزيانه كاع. يعني السيارة مشيه كانت، بالخصوص لقيتي شي وحده نقيقيه مطلوبه، ما une fois تحطها للبيع تباع لك ان شاء الله، اللهم بارك. السيارة الخامسة هي 308، تبارك الله السيارة عائلية متيسعه ثابتة في الطريق. بالنسبة لهذا الموديل هذا هو ال budget اللي عاد تاخذ ديال 10 مليون، عاد تاخذ 2013 2014. تبارك الله راه سيارة ناضيه ومتيسعه، وفيها الروايد كبار ومتيسعه ناضيه، وفيها ثلاثة اربعة كوسانات اللور، سيارة ناضيه. ولا لقيتي شي وحده ديوانه راه مزيانه. الا لقيتي شي وحده، راك عارف الحديد ديوانه تيكون زايد شويه، ديوانه عاد تلقى فيها السطح toit تبارك الله، تلقى مستل. وهذه يعني لو لقيتي شي وحيده نقيقيه وما ضرباش kilométrage بزاف ومازال ال style ديالها ديال 2013 2014، لقيت شي وحيده نقيقيه وما فايتاش accident، تبارك الله راه سيارة ناضيه ما تحشمكش في الطريق. الرويضات كما قلنا كبار، تكون جايبه الجاج électrique على 4، تيكون فيها la clim، l'airbag، يعني جايبه العمارة ديالها normale ولكن اقتصاديه، والموتور ديالها زويون. المهم الانسان لا باغي ياخذ شي وحده عائلية وتكون متيسعه ولا شي، المهم راه 308 راه ال budget ديال 10 المليون راه مزيانه بالنسبة للموديل 2013 2014، وبالخصوص طاح شي كما قلنا لكم شي وحده ديوانه. مثلا ما لقيتي شي وحده بلاد ولقيتيها نقيقيه ماشي مشكل، هي تكون نقيقيه وتكون ما ضرباش kilométrage بزاف، تكون jamais accident. يعني هاد السيارات هي راه زويونه، راه عائلية وزويونه. واما بالنسبة للسيارات ديال 8 ديال الخيل، بالنسبة للسيارات 8 ديال الخيل، السيارة اللي عتجيبها ال budget، هاد ال budget وسيارة تكون زوينة ديال 10 المليون، عتجيب المرسيدس 220 الكوكاوه، تبارك الله ناضيه، وتكون الموديل ديالها 2006، تكون ديوانه، تكون ديوانه ديالها 2010 2011 2012، تكون مزيانه، شي وحيده تكون نقيقيه ومزيانه، اللهم بارك. تبارك الله السيارة ناضيه، راه تيكون فيها la clim digitale، الجاج électrique، جوينطات الومنيوم. تبارك الله السيارة ناضيه ثابتة في الركبه. السوكوس ما تحش. اللي مجرب ال 200 و 220، اللي مجرب المرسيدس بصورة خاصه، تبارك الله، ما تحسش بال secousses كاع نهائيا. الموتور ديالها ما يخليكش كاع في en panne. الموتور ديالها CDI، يعني الموتور ديالها ما يخليكش مرة في ال en panne. ما تخممش، سير الطريق ما تخممش. غير حاجة وحده، يكونوا غير النويمرات ديالها مريقلين، يكونوا النويمرات ديالها مريقلين، ما تكونش مدقوقه ولا تكون فيها شي مشكل ولا هذه، يكونوا الوريقات ديالها مريقلين. راه 220 تبارك الله، اللهم بارك، المرسيدس تبارك الله. الناس اللي مجربه المرسيدس عندها عشاق ديالها خاصين خاصين بالذات. كتمشي تحس براسك راك راكب في الحديد. المهم ال budget ديالها عندي كما قلت لكم 10 المليون، موديل 2006، ديوانه 2010، 2011، 2012. المهم هذه شي وحيده نقيقيه، يكونوا الوريقات مريقلين والنويمرات مريقلين، سير اللهم بارك، السيارة راه ناضيه هذه. المهم ال consommation ديالها تيكون ما بين 7% حتى 8%، وهذه راه كتجر، هذه راه فيها ال poids arrière اللور، هذه راه كتجر حتى مشاريع، تبارك الله، راه هي كتجر مشاريع وسيارة ثابته، اللهم بارك. والسيارة الثانية بالنسبة ديال 8 الخيل، ال budget ديال 10 المليون، تقدر تلقى شي سيارة الجولف 6، الجولف 6 موديل 2010، 2011، 2012، 2 لتر، 8 ديال الخيل، تكون سيارة نقيه، يتوكل على الله، راه سيارة مزيانه وما تكونش فايتها، تكون jamais accident، تكون سيارة مزاله نقيقيه، يتوكل على الله. وتكون السيارة لا لقيتيها في الديوانه، ديوانه مزيانه، الحديد ديال الديوانه تيكون زايد شوية على الحديد العادي البلاد. المهم ديوانه كيكون زايد شويه. الا لقيتي شي حاجة ديوانه والموتور ديالها مزيان، توكل على الله. المهم ال kilométrage تكون ما بين 170 الف 200 الف. هذا تيكون فيها الموتور ما كيموتش، راه تبارك الله الموتور ما كيموتش، ديال الموتور ديال فولكس فاغن اللي تيكون راكب فيها عادي. توكل على الله، راه سيارة ناضيه. ولا ما لقيتيش ديوانه، واخا تاخذها بلاد، المهم تكون نقيه، تكون jamais accident، وتكون العمارة ديالها، جيب العماره، عمارة تجيب عمارة عاديه، زجاج électrique على اربعه، l'airbag، la clim. اما GTI تكون زايده شويه، زايدة غالية شويه. المهم انت انسان يمشي على هاد الجولف 6 2010، 2011، 2012، ماشي مشكل، هي تكون نقية وتكون سيارة تكون مزيانه، تكون الحالة ديالها مازال نقيقيه، مازال en forme. هذه راه سيارة هي تبارك الله، اللهم بارك، سيارة ناضيه. المهم الا لقيتيها ب 10 المليون، يتوكل على الله، يكون حاجة وحده، يكون نقي، راه الموتور ديالها ما تخممش، راه الموتور ما يخليكش en panne في الطريق ولا، راه الموتور ديالها مزيان، راه ما كيموتش. ودابا وصلنا لنهاية الفيديو، وكنشكركم الاخوان والاحباء على الدعم ديالكم، وحتى حنا بدورنا ما غاديش نبخلوا عليكم باي معلومة كتساعدكم على شراء السيارة المناسبة لكم حسب الثمن ديالكم او ال budget ديالكم. وما تنسوناش من الدعم ديالكم، وهذه راها قناة ديالكم، واللي عنده شي سؤال يكتبوا لنا في التعليق، وحنا بدورنا غادي نجاوبوا عليه ان شاء الله. وتنشكركم الاخوان، وطاب يومكم، والى فيديو لاحق ان شاء الله، والسلام عليكم.